مسموعة؟ هسه ارجع اعيدها عليك. سلاحي جاهز، ما عندي شيء، بس منتظر امر الرماية. واضح؟ واضح رئيس. واقف اني وضعية الاستراحة، استعد. ايدي وين راح تكون؟ اليسرى على صدري، ايدي الثانية وين؟ نقول خليها على السلاح، هي ويا ما يقول رقم واحد انا ايدي وين؟ على السلاح. رقم اثنين مباشرة من يطلع شوف اتبع على صبعي، ما اخليه داخل قنطرة الزناد، دائما خارج قنطرة الزناد. واضح؟ سلامتك وسلامة الاخرين اللي وياك. اثنين اتبع على رقم اثنين، يبعد السلاح حتى احافظ على رجلي، خاف انا تعبان وما ادري وادوسه. دائما بعيد عني السلاح، ابعده شوي عن قراب ووجه السلاح على الهدف، يرجع هنا مو مشكلة. ليش؟ لان السلاح صار بيا اتجاه، باتجاه الهدف، بعد ما عندي اي رهبة من عنده. ثلاثة راح يتلاقى يمنه ويسره، السلاح يم صدري يصير. أربعة ويا رقم أربعة يدخل اصبعه داخل. رجع السلاح، لا تنسى، لا تنسى بعد الرماية يمين يسار رجع السلاح. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. نزع مخزن، ثبت المجموعة على الخلف، فتش السلاح. واضح الكل؟ سلاحك. رجع المخزن داخل الجراب. طلع من الجراب، ركز، طلع من الجراب، افتر وين؟ على الهدف. ركز عليه هنا الاخير. رقم اثنين قلنا شو نسوي؟ رقم ثلاثة كذلك نفس الحالة، راح يتلاقى المسدس وين؟ ويا الايد اللي ماسكه صدر. واضح؟ مجموعة، حر المجموعة، ارجع مسدسي وين؟ داخل الجراب. اصبح سلاحي. اسمعني الاخير، هسه صار مسدسي جاهز، جاهز للرماية، بحيث من يجيني امر استعد. يلا ابوي بالله بدك وياي، يلا بطل. الرماية مالتك على هاي الدائرة، مفهوم؟ هاي الأولى اللي فوق. هسه رئيس وخر، أول ما راح تجي هنا أول ما راح تجي بهالوضعية هاي شوي هيك قعد، أول ما راح تجي المسافة راح تكون 3 أمتار، واضح؟ أول ما راح تجي تسحب المسدس، تثبت المجموعة وين؟ للخلف، بهالطريقة هاي تثبت، شوف مو من ولا منا، لا بهالطريقة ثبتت، تنظر 3 نظرات، سبطانة، بيت المخزن، مجموعة الأذى. ثبت المجموعة للخلف. استعد. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. اطلاقا نحو الهدف، إذا كنت جاهز أرمي. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، أرمي. يسار لا تنساها. مفهوم شباب؟ هذا التمرين مالتنا اللي راح يصير هسه، زين؟ واضح يا ولد؟ يلا ابطال، اريدك على كيفك.